اول حاجة النقائص اللي هونيك اللي المواطن لازم يحسن من مخه، ننظفوا رواحنا. المنستير من اجمل البلاد في تونس، هذا معروف به، فهمت؟ الحمد لله يرحم بورقيبة خلانا les facs عندنا، معناها ما شاء الله تخرج كان كيما نقولوها مستير تخرج كان ال base نتاعنا نعيشوا به، كطب، ما نعرفش يعني، كطب، كمهندسين، كصيدله، عندنا لاباس الحمد لله. لكن المواطن لازم يرقي روحه شوية ونعملوا كما نقولوها نعملوا لا اله محمد، ما لقيتهاش الكلمه. لازمنا نحسنوا من وضعيتنا احنا في الادارات، الادارات ناقصه. احنا مشكلتنا كان مش كان في مسير، في تونس الكل الادارات. الادارات خويا اخدمني فيسع، ازربني روحي، اخدمني نخدمك، اخدمني بالقانون نخدمك بالقانون، وازرب لي روحي ما تعطلنيش. هذا هو، هذا هو. عطايل برشا في الادارات، مش كان في مستير، في تونس الكل. ما عندناش انجازات، ما عندناش. هذاك هو اللي عملوا بورقيبة قعد هذاك هو، ما عندناش انجازات. السبيطارات هما هما، les facs هما هما، المدارس هما هما، ما عندناش البحر هو هو، ما عندنا شيء انجازات. شنو اللي عندنا؟ ما عندنا شيء. عندنا شوية فساد يلزم ينظف. بدا السيد الرئيس، بدا في الخطوة نتاعو، يلزم يكمل، يلزم يكمل، لا رجوع الى الوراء، يكمل. ما افضل قيس سعيد ام الحبيب بورقيبة؟ ما تنجمش تقارن، ما تنجمش تقارن، مش question ما فلان خير من فلان، ما تنجمش تقارن. الزعيم زعيم، والدكتور الاستاذ قيس سعيد قيس سعيد. ما نجمش تقارن، كل وقته ووقته. الزعيم في وقته احسن زعيم في العالم، كان مش في العالم العربي كان مش في العالم. مش مبالغه؟ لا مش مبالغه، في الوقت نتاع الزعيم، فهمتني؟ في الوقت نتاع توا قيس احسن واحد، فهمتني؟ ما غير مبالغه، فهمتني؟